افحت افحت افحت. تعبتني يا ابن عمي. ايه ده؟ انت بتطلع اثار ولا بتفحت على كنز؟ بتدور على كنز انت؟ افحت احرق كويس. الغدا امتى؟ غدا ايه؟ الشمس هتغيب وما تغديناش. طب يا حبيبي هنغديك وانت قاعد في حضر موت جعان زي ما انا فحت هنا. انت تفحت الحته دي تخلصها وبعد كده تدور على اكل. غدانا ايه؟ جوعت اهو. في بصل وفي قصب. بصل ايه؟ وملفوف بصل ايه؟ وطماطم وبصل تاني اهو. اي حاجه تعجبك خش كل بنفس مفتوحه وما تعملش. انا مش عاوز بصل، هتغديني ايه؟ هنا هحرتك انت. استنى بس. هنا الاكل اللي انت بتزرعه بتاكله. هتغديني ايه؟ وانت عملت حاجه عشان اغديك وانا جايبك عشان هو اغديك؟ ده ايه؟ زي ما انا فحت هنا. هي بص الارض كلها انت تفحت زيي. يلا.